عسلامة، مرحبا بكم في حلقة جديدة من لعبة Resident Evil 4. يعطيكم الصحة وشكرا على التفاعل اللي قاعدين تقدموا لنا فيه. ما تنساوش تعملوا like و share و subscribe تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. ما نطولوش المقدمة ياسر، ناخذوا intro وندخلوا نلعبوا ونقولوا let's go. كما شفنا في الحلقة اللي فاتت سايبهم هكاكا وحدهم وقال لهم نتقابلوا من بعد. السيد المحترم هذا بعد ما هجمت علينا قبيلة كاملة، هو شنو هو؟ فما فيروس يتحط لهم في بدنهم من بعد يتحولوا يولي، وفما واحد زعيم يحكم فيهم هذوكم الكل، فهمت؟ هكا. donc خلينا نشوف شنو باش يصير الحلقة ذي. like like like، اعملوا like. شكون هذه؟ Fortunately, it's not on me at the moment. And you really should be telling me. شخصية جديدة في اللعبة تقريبا. Busted my ass and managed to hide it right before I got caught. Which is why I'm still alive. The deal was we get you out of here when you deliver the amber. No amber. عاملين معاه اتفاق، معناها فما جهة واحدة أخرى في اللعبة. Such a stickler for details, Ida. اسمع آدم. Okay, then. I'll go get it now. How about that? And I do have something else I need to get too. شنو هو الحاجة اللي تحب تلوج عليها الأخرى؟ رجعنا لآشلي تو. عندها أخبار سيئة، لا يمكن المروحية في هبوط في أجواء كهذه، هل تستطيع الانتظار إلى أن يهدأ الجو؟ لا، الوضع شديد الخطورة، سنخرج من هنا. المعذرة، ليتني أستطيع مساعدتك أكثر. لا عليك، سنسبح عائدين. الفصل السادس، معناتها تويك على اساس هي باش نمشيو للبلاصه نتاع المروحيه نتاع الهليكوبتر باش يركبوا فيها، تو ما ينجموش. شوفوا شنو باش يصير في الحلقه هذه وكو ما عادش نحب نحكي، انا متشوق على الاخر. نرجعوا الفرد نتاعنا. عندي 22 كرتوشه كاو. تبع السارق لباب الدار. شنو؟ فما جوهرة تقريبا ولا فما حسيلو كنز لهنا، نمشيو نشوفو. هاي باه مهتمين normalement. طيب برا يا اشلي، العمل على ربي. اكثر حاجة نتصورها يلزمنا نصنعها تويك هي ذخيرة المسدس. à part هذا ما فما حتى شيء. هذا شنو؟ كيف فارغ، ما نحبش نقراه. هاي بر. مرناش مرناش. دبرنا معاه سكينة. عاود اخرج، عاود اخرج، نعاودو نخرجو، ماناش نعمل. يا ولاد الحرام. هاي حبي، تفضل. You're in the way. You hurt? I'm good. تيجي وماشي، يجي ما عادش يخليك تهرب. اجي اش ليش؟ With me. Okay. Break already. باهي، هذا ارتحنا منه صحيح. والله برجولية السلاح هذاك قويته، معناها ولات حاجة باهية برشا والله. يا ولد الحرام. اللوت اللوت خلو تيو الساعة تويكم بعد يعمل الله. اشلي. فرش شكل منادف اللي حطوهم لي. قطع قطع. ايش يجي باش نطلع لكم الفوق تنقل لكم هاي باي السوق فجيش. وين يضرب فينا؟ فهميك ما نجمش نطلع. دوك شوفوا من هنا. وهي واه. باهي مريك هذيك قيناها منين تضرب فين؟ شي ما ماتتش، اسمها ضربة هكا. عاود قامت هذيا، هذوما اللي ما يحبوش يموتوا. باهي فما واحدة أخرى. هاي هاي. هذيك واحد وهذيك اثنين. ما جاتش فيها. هذيك في راسها نتصور تقتلها، ما قتلتهاش. باهي. شو اللي تتبربس تحب تقوم؟ لا. باهي توا ذوما ارتحنا منهم. هاي اشلي نمشيو برا. هذوما اللي يضربوا فينا من قبوليك بالنار ارتحنا منهم. باهي هذه اللي هنا زاد نظفناها الدنيا، فماش حاجة لهنا هكا، فما شيء. فما باب باش نحلوه. ستر ربي. بسم الله. باش نمشيو للبحر معناها تو كيما قالوا. شوفك الدنيا كيفاش ماشية يا معلم، شي غريب. فما دروج لنا يطلع. الله لا يربحك، هكاك على الخواف جاتنا. باقي ما ماتش. ها هذا يخوف، يخوف هذا. يلزمني اسمح يقتلني. مات. خسرت علينا زوز بارودات. علاش هما؟ خاطر فما كنز لهنا. ريت علاش؟ ياك الكنز هذاك بعدك باش نحط فيه الأحجار الكريمة. اليوم بيعو غالي، أما شنو؟ باهي فما شي من هنا. طيب نجيو لهذا. نلعبوا بالسياسة، نلعبوا بكل هدوء، نلعبوا بكل أريحية باش مبعدكش. سلاحنا مشرجي، دنيتنا مريقلة، جاونا فسفس، نعملو طلة ديما على اللوت هاكا من غاديك الثنية متاعنا. من هنا نشوفو نلقاوش حاجة loot ولا حاجة، ما نلقاو حتى شيء. نثبتو الفوق هكايا خاطر نسمع في بالسياسة اللعب. بنت عارفي ورايا اشلي معانا. عندك هذيا لهنا نتصور هكا يمكن مش يصير صحيت. ما فيها حتى شيء. هي خسارة الكرتوش اللي خسرناه. نمشيو بالسياسة، عددهم قليل ما نتصورش اليوم. لهنا فماش حاجة، فما شيء. لهنا فما حتى شيء زادة. شوف هكا، شو هو ذا باب باش يتحل ولا شنو هذا؟ هذا يلزمو مفتاح مثال حديث، وانا ما عنديش منه المفتاح. انا يلزمني نمشي غادي نجيب المفتاح تاع الباب هذاك باش نكمل نوصل ثنيتي. ظاهر الحكاية على الاخر. اسمعني، انا اكثر حاجة خاف منها بلاصة تبدا كالم، خاطر بعد الهدوء بعد الهدوء العاصفة دي. اسمع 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 في اوه امشي امشي اشلي معي، لا يسقطني اشلي. اشلي امشي لا يسقطني. هنا اش فما؟ ذخيرة مسدس باهي برشا. لهنا نعملو شوية loot هذيك باش نجمو نزيدو نصنعو. عندك ال loot وعندك العشبة وعندك لهنا نعملو تصنيع 36 كرتوشة. عندي ال score عندي طالع، هذه ما نجمش نستخدمها الله غالب. عندي سكينة مازال فيها ضربة ولا ضربتين. اسمع كيفاش يعمل، اسمع سمعت كيفاش يعملوا. اشلي مش تشبيهم يعملوا هكا يا اخي. شي وحيدة وحيدة. هذاك هانو الفوق، نمشي بشوية باش ما يرانيش خاطر كرانا مشكلة. شوية بشوية نمشي، واحدة واحدة. أه أه أه. يجيش نرجع. اوكي، وخلينا نحاربون بالواحد بالواحد، خاطر زوز تو واحد يهز اسمع اشلي ويهرب به. وانا نعيط لهم لهنا هم يجيو ونطيح عليهم كل واحدة. بص هاي هذي باش نقتلها مسكينة. هذي كاكا بالسكات. صحيت بالسكات، هذيك ماتت. الاخر وين؟ تشبيه هذا قد لي عين داخل مازال اللوطة هو. فما واحد الفوق. هذا كان النجم نغدرو. هذا فاق بينا. السكينة تكسرت. هاي به ما عادش الصوت متاع بعين. باهي اشلي بالسياسة، مشي واحدة واحدة لا يصبحوا يخطفوها لي. اشلي يعني متخبية في الخزانة هذيك اللي هات. من هنا تعدي ما تعديش. مشينا مرادي خبينا اشلي. هاو شنو هذا؟ انا علاش عيطت لها؟ عيطت لها على خاطر نجم نخباها. ايش؟ اجا اشليش. Wait here. Okay. باي. والله العظيم شم قارصة والله. باش يصير الله اعلم. حاسه اللي بتصير حاجة. ما زلت كي تكلمت قلت حاسه اللي بتصير حاجة. يا حبيبي مرحبا مرحبا. وهزت المفتاح معاها. قال في باليش بيها هذاك نتاعك انت. امشي يا محترم امشي. عندك هذا لازم يموت الساعة خاطر بليد ياس. اهرب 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 اهرب. هات نعطيهم قنابل. اي صحيت. امشي امشي. هذا مازال يطلع جديد يحب يشدني direct. هاي جاي خذ قنبلة خريج. هذاك هذا شو منين داخل؟ داخل مكل، داخل من هنا. واحد قطع. هذا يشبي برا، هذاك باش يموت بطبيعته هو. اهرب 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 اهرب. صحيت صحيت ليون مردود به هذا. اهرب قطع له من هنا. صحيت ليون، صحيت. مرة أخرى نقول نشكركم، والله نشكركم مرة أخرى على الشيء، على الفرصة اللي قدمتوها لي باش نثبت كفاءتي في اللعب. هرب هرب. قنبلة تو باهي، قنبلة باهي تو. هاي ليش قعدت لي هذه. امشي. لا لا ما نصدقش، لا عاد كان عملت هذا كل بعد شو نموت ما يجيش. اهرب اهرب اهرب. ايش نعطيكم قنبلة اخرى؟ ايش قنبلة الاخرى هذيا باش تتهناو. هاي تويكا ناخذ shotgun. هذه هي. شبيه هذا؟ تفضل. محلاها ذراري، ذراري الدنيا محلاها. هذا نعطيوها له من بعيد، كرتوشة الاخرى مازالت. صحيت مشى مريقل، ما عادش عندي كرتوش. كرتوشة لا، تعرفش معناها كرتوشة لا، كرتوشة لا. هاي مات. هاكا هو. نبداو نلمو تو في الخيرات. هذا صار المفتاح اللي حاجتنا به. باه وذوم 400 دينار، وذوم 400 دينار اخرين، وذوكم 500 دينار، وذا هاك 5 كرتوشات. شنو فما شكون جاني؟ يا ودي عليه جاي تقضي على روحك؟ عليه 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 علاش بالله علاش ما متش باقي؟ علاش ليه هكاكا؟ ليه تخلي في باقي ما ماتش؟ هاي نلعبوا شوية. ها اشرب هذه. صحيت صحيت. لويه جايني؟ لويه ما قد ما تعمل. اهلا بالغالية جيت. ترى نلمو شوية الدنيا بتاعنا. والله يعطيكم الصحة اللي صنعتوا jeu Resident Evil، خليتني نوري العباد قدراتي ومهاراتي. هاي تفضل. شنو هي الثنية ذي؟ نرجع لك الباب تاو، نرجع لك الباب ونحلوه. لين هي الثنية من هنا. خذينا المفتاح بعد جهد وعناء طويل. تويكا نمشي ونحلو البيب هذاك اللي هو ذا. هاي بسم الله اتفضل. ايواش هاي دور. هاي شوف الله الله شنو باقي دور مرة أخرى. طلع ها برا يا ليون. صحيح بسم الله. ايواش حالينا البي باي. تيجي خلينا نشوف امورنا صار عندنا هنا ومعناه. الساعة دي باش نصنع كرتوش لا سبيل اليه. هاي تعطيني خلينا ناكل هذه. ما عنديش، ما نجمش نصنع كرتوش. وعندي كان 18 كرتوش. ريت علاش نوصي على ال loot، راهو ال loot ال loot، الناس كل تلوتي. اي واحد يلعب في اللعبة دي يلزمو يلوتي. الدنيا ساكتة. الدنيا مريقلة. ندخلوا الباب هذايا من نجمو ترى نوليو صغار كيف هكا. بار نكملوا، نكملوا نمشيو نمشيو نمشيو. يعني فما ثنية تطلع ما لا، ها فما loot اللوطة الساعة. نضربوا البتية نشوفوا ايش فيها. ذخيرة مسدس، فما حاجة أخرى، سكين مطبخ. عطاونا كرتوش وعطاونا سكين. هاي نطلعو تو. شنو ندخل لنا؟ الله يبارك، تفضل. اللهم صل على النبي. الخيرات السبعة موجود، تفضل. باه ومن بعد قنبلة ضوئية. باس اسمع، مادام يعطيو فيا في الكرتوش ويعطيو فيا في الدنيا راهو فما حاجة باش تصير. تفضل زيدو. هاي فماش لو تاخر هنا، فما شيء. حطوا الخريطة ونشوفوا رواحنا ماشيين في السليم، ماشيين في السليم. تفضل تفضل يا ليون. وين قتلي واحد؟ يمشي يا ربي، وقتك تو يا اشلي باش توحل رجلك. اوف الحمد لله عليكم. اقعد هكاك. اما كحد يعلوت قعدت. ما لوتيتش يا الاولاد. استمع انه يريدون عندي داري مجددا الفركوتي. قال يحب عليك انت، كان راك المره الجايه قطع. هاي رجع الفرد متاعي انا تو. رجعوا الفرد متاعنا. باقي يعطيو فيها في متاع الشوتجان، راني شمامة قارص. فار. أو فما دروج هو. هيا بسم الله، سمو بسم الله ونطلعوا. البلايص هذوما ما نحبهمش انا راه. كامل عطاوني عشبة مريقل. شنو؟ عاود جا. يا دي ما يفيد فيه شيء يا ليون هذاك، لا كرتوش لا شيء. توقف عن المقاومة عديمة الجدوى، تخلى عن جسدك لأجل إرادة السيد. أنا سيد وأنا ودنيا، أنك مبعوث غبي. يا القوة عظيمة، امنحني البأس لسحق أعدائك. قالها قطع. شو هذا؟ أوه. الله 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 الله. بالله خلينا نجرب حاجة. لا اي ما يحملوش هم هذيك. قعدت ساكت حتى العباد ما حكيتش معاه. تو باش تبدا المتاعب. كلب هو هاج فرد هاج هذا. رجع له سلاحي هذا باش عندي انا هنا، عندي هذه، عندي هذه. نجمش نصنع، نجم ولا نجم؟ نجم نصنع قداش؟ 6 به نجم نصنع دوك. كان ندبر عشبة تو وكهو. نحط السلاح هذا، عمل له اير. ما زلت كي تلفت باش نبعد. هاي ها ريت شو حلو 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 والله لا حب يبعد. والكرتون شو قتلني ظاهر الحكاية. عشبة، نحب على عشبة، مشكلتي عشبة توك. ما عنديش عشبة موف، ما نجم نعمل بها شيء. باهي يوم باهي برشا. وينه هو؟ هات له shotgun. في وقته تو. هاي ها امنحني قوتك. باقي قاعد يقول لهم امنحني قوتك. ها ماتش الاخر باش يزيد يكلب تو اكثر من اللي هو مكلوب. اهرب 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 اهرب. صحيح هذيك اني فرقعت عليه. الحمد لله عليك، الحمد لله كي مات. قتلناه قتلناه يا جماعة. السيد سادر هو اللي هو عارفه معناها ظهر صانع هذا. يا لطيف. عينه، العين هذيك فيها سر. والله انت الصحة اشلي تحب تمناني. ها عايشك اشلي، ميرسي والله ماك تعرف. وين هو؟ هاتك العين. شنو عين مايندر الاصطناعية؟ هاي برا نطلع تو. منين؟ نجيك من غادي. هاي عشبة، وانا ريق الشايح على عشبة من قبلك. تويني اشلي؟ اشلي no، ابعد من النار. هاني جيت كاك. عايش كاسلي، ميرسي. تخرج. طفيلي في النار. قالت له ألم تشكرني؟ شكرا آشلي، والله شكرا يا آشلي على الدعم اللي دعمتهولي. هاي يجب الهروب من القرية منا شوي صح. هاي مغاديك، لن أدع ذلك يحدث، أعدك. juste عندك اوه بشوية بشوية بشوية. فما واحد يفلت الكنز. هو شنو هذا؟ ملحق لون شعر احمر، رمز ذهبي. هاي يا اشلي نقصدو ربي. اش فما زاد؟ ماذا يحدث؟ وسكروا علينا الباب، الباب سكروا. لا نقلق من اندرا. شنو كنت نشوفك القلعة عاد. باز باش تطلع نهاية الفصل، باز نهاية الفصل. ولهنا نكونوا كملنا الفصل متاعنا. ان شاء الله يا رب تكون عجبتكم الحلقة، وان شاء الله عجبتكم قدراتي في اللعب bien sûr. تنساوش تعملوا like و share و subscribe تشجيعا لنا الوه لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. ما بقالي كان باش نقول لكم big love big kiss، نتقابلوا في الحلقة القادمة. bye bye.